السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم تكون لاباس. اهلا وسهلا بكم ونورتوني وشرفتوني. اليوم جيتكم بهاد la vidéo، ان شاء الله ينال اعجابكم، وني عارفه راني طولت عليكم، وكاين الناس اللي قالوا لي ام نور خرجتي على القناة، تخليتي عليها. نقول لكم انا jamais نتخلى على القناة نتاعي، قناتي ما ننساهاش. عندي برك شغالات، راني خدامه ما عنديش الوقت ليها، مع الوقت ان شاء الله غادي نرجع ليها. اليوم جيتكم بوصفه، وصفه اللي هي سهلة ويعني ما شاء الله في البنه. هنا نروحوا للمقادير. واش عندي؟ عندي 3 كؤوس من سميد حرش مع كاس من الفرينة وقرصه ملح وكاس نتاع السمن وشوية برك نتاع زيت نباتي. نخلطهم مليح ونبلهم بكاس تاع الماء وماء الزهر، ونلمو العجينة ونطرحوها كالعادة. هنا راني نبسس فيها، نبسسها مليح، هي زي المقروض. هنا عندي كاس تاع الماء وزدت له شوية تاع ماء الزهر، يعني هنايا حكمت لي كاس ونصف من الماء، يعني جاتني قد قد. بليتها العجينة وخليتها ترتاح مده 5 دقائق، وعاودت رجعت ليها. انا حكمت العجينة نتاعي حليتها بالحلال، السمك نتاع العجينة ما تيجي رقيقه ما تيجي خشينه، يعني تيجي متوسطه. طرحتها، ومن قبل انا موجده في التمر، عجنتها وحطيت فيها شوية نتاع الحليب شوية نتاع الزبدة وطرحتها كما تشوفوا. العجينة تاعي طرحتها بالطول، يعني كما كتشوفوا فيها. نواسيها مليح. ونقلب العجينة، يعني نقلبها كما شفتوا في الصورة، ونعاود نفتحها شوية بالحلال باش ما تجينيش خشينه بزاف. يعني وصفه عادي جدا، يعني وبنتها ما شاء الله. واش نقول لكم حباباتي الغاليين، ما تبخلوش عليا بال j'aime فضلا وليس امرا، ومشاهدة la vidéo للاخير. ونتمنى هاد la vidéo يكون خفيف ظريف على قلوبكم ان شاء الله، وما تبخلوش عليا ب les commentaires زوينين كيما زوينين نتوما. هنايا راني نقص في العجينة بالموس ونطبعها بالموس، يعني كما تشوفوا كل شيء سهل، يعني حاجة بسيطة جدا وبنتها ما شاء الله. نتمنى تعجبكم وتقبلوا عليا. هنايا نخلي السمك نتاعها شوية طويل كما شفتوا، قصيتها كما تشوفوا، قصيتها بهذا الحجم وحطيتها في ال four، حطيتها في ال plat عفوا، ومباشرة الى ال four. هنا من بعد ما طابوا سخونين حطيت عليهم العسيله، واكيد شوية نتاع ماء الزهر باه يطلق لنا الريحة شباب، وخليتهم 5 دقائق في العسل تعسلوا لي مليح، وخرجتهم ونتلاقاو في صحن التقديم. هاو المقعود نتاعي راه واجد. على فكرة كما تحبوا تقليوه في الزيت او تحبوا طيبوه في الفرن. انا من الافضل. فضلتو نطيبو في ال four خير، طيبته في ال four. شهتكم في الجنة، ونتمنى هاد la vidéo يعجبكم، وديما معكم ام نور حاضره ناظره، وما تبخلوش عليا بال j'aime فضلا وليس امرا. والى فيديو القادم باذن الله، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وما تنسويش البصمة ومتابعة la vidéo.